السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هاد الضريس هذا اللي كيجي خفيف وزويون. وعندي هنايا العقيقه البنات، الزمرد نمره 3 وليبره نمره 5 الخيط اللي برمتو على 3 ديال الشعرات. ونبداو بسم الله على بركه الله. كما قلنا البنات كنجيو اول حاجه كنشدو في الثوب، نحشيو الابره ديالنا ونجيو البنات لهاد العوينه هذه ديما كنحشيو الابره هنا. كما كتشوفوا راني بديت هاد الربعه هادو، ودابا ان شاء الله غادي نبدا معاكم بحال غنبدا من الاول. هانتوما غنجيو ضربنا غرزه الاولى ونجيو نضربو عاوتاني الغرزه الثانيه ونشدو في الثوب. نجيو لهاد العوينه اللي ضربنا فيها كنديروا جوج تلويات، واحد جوج، ونجيو نرجعوا لهاد العوينه نيت نحشيو فيها الابره. نزيرو الخيط ونجيبو الخيط عاوتاني نردو الخيط من الفوق ونجيو عاوتاني في نفس الثوب نيت نشدو ونجيو عاوتاني هاد العوينه نحشيو فيها الابره. نديرو واحد جوج. هانتوما البنات هاد الضريس راه كيجي زويون وخفيف. ودابا البنات غادي نجي لهاد العوينه عاوتاني، ها هي، نشد فيها ونحشي الابره ديالي ونشد الخيط. ندير واحد جوج ونجبد الخيط. هانتوما مرت الخيط عاوتاني من الفوق ونجي عاوتاني في نفس هاد العوينه، ها هي، ونضرب الخيط هكا البنات. ودابا غنجيو لهاد العوينه، ها هي، نحشيو فيها الابره ونجبدو. هانتوما غنجيو عاوتاني للثوب ونضربو عاوتاني. غنجي عاوتاني نرجع لهاد الغرزه هذه وندير واحد جوج. دابا باش غادي نديرو هنا 3 الغرزات غنجي عاوتاني لهاد العوينه غنرجع ليها، ما غاديش نزيد لهنا، غنرجع لهاد العوينه، ها هي كما كتبان لكم، نديرو واحد جوج ونجبد الخيط. ديما تجبدوا الفوق ونجي عاود لهاد العوينه، ها هي كما كتبان لكم، ها هي. راه ضريس خفيف البنات يجي زوين. واحد جوج. ديما كما قلت لكم الخيط اخوتي يكون الفوق باش تبان لكم الخدمه واضحه. هانتوما نجيو لهاد العوينه، ها هي، ونثبتوا فيها الابره، نردو الخيط من هنا، نجيبو عقيقه هي، كنخليو هاد العوينه، ها هي، نشدو في التحتانيه الاخرى كاع. صافي. دابا غنجيو عاوتاني نديرو وحده اخرى، ها هي، واحد جوج. كنردو الخيط ديما لهنا، نجبدو شويه د العوينه شفتوها مزيره كتشدوها شويه بالابره. صافي. وكنجيو عاوتاني هنا. صافي البنات، استمروا بهذه الطريقه حتى كنساليو الكم ديالنا او الذوق ديال الكول، اي مهم اللي خدمتوه. هانتوما راه كيجي زويون البنات. عاوتاني نجي لهنا، كنجيو هاد العوينه هي كما قلت لكم
كنبقاو مستمرين كنطلعو عاوتاني. هانتوما كي كيجي الطريس يجي زويون. صافي وكنرجعو نيت لهاد العوينه صافي وكنجيبوها عاوتاني عقيقه. بغيتو ديروا جوج د اللوينات ديروا. انا دابا هذا غير الشانتيو كنديرو لكم. البنات اللي كيتعلموا هكا راه باين يعني نتوما بغيتو ديروا من جوج د اللوان كديروا. صافي كما قلت لكم كنخليو هاد العوينه ونجيو لهاد العوينه اللي تحت منها كاع. صافي وكنحشيو الابره ديالنا. هانتوما كنشدو ديما الخيط بيدنا. صافي كنجيو لهاد العوينه ها هي واحد جوج. صافي ملي كتشوفوا الخيط بحال هكا يتشنت او شي حاجه كتجيو للثوب. صافي نثبتو هكا ونديرو خيط واحد اخر. دابا عاوتاني هاني حشيت الخيط. صافي كنجي لهاد العوينه ها هي كنحشيو في هاد العوينه ها هي كما قلت لكم. صافي كنعاودو نخدمو نفس الخدمه نيت. صافي كما قلت لكم كنجيو عاوتاني هنا واحد جوج كنرجعو عاوتاني لهاد الغرزه الاخرى. صافي هانتوما دابا غنديرو عاوتاني عقيقه. صافي كما قلت لكم كنحسبوا الاولى ونشدو في الاخرى. نتمنى نشرح لكم البنات مزيان ويبان لكم الطريس مزيان. هانتوما كتشوفوا راه ساهله الضريسه البنات دغيا دغيا. بعض الاخوات راه تيعجبهم هاد الضريسات الموديلات اللي كنلوح لهم خفيفين. هانتوما كتشوفوا شتي كي تيجي كيجي زويون تيجي. دابا غنديرو عاوتاني عقيقه.
وصافي كنبقاو مستمرين حتى كنساليو الكميمات ديالنا. نعاودو حيدة حداكم باش تشوفوا. هانتوما كما قلت لكم، واحد جوج، هانتوما الا بغيتو ديروا حتى 3 ديال التلويات بحال هكا باش يجيكم شويه كبير ماشي مشكل، كتحسبوا نيت واحد جوج 3. انا درت غير جوج، درت غير واحد جوج باش يجيني خفيف. نتوما بالنسبه لكم الا بغيتو تزيدوا غرزه غادي تزيدوها ماشي مشكل، راه كيجي زويون كيجي. صافي كما قلت لكم دابا ان شاء الله يا ربي غادي نزيد واحد العقيقه. هانتوما نتمنى يبان لكم مزيان. ولا عجبكم الدرس ديال اليوم ما تنساوش جيم ابوني. وشكرا لكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي، وبسلام عليكم.